الله يخلي عليا وتسمح لي على داك على داكشي اللي دوزت معاه وما كرهتش نعاود نزاد عارف تقدر ما كرهتش تزاد فيا دابا ونقابلها انا باش نقدر نموت ونبقى تبقى هي تعيش من ورايا ما سخيت بيهاش قصت معايا بزاف لاننا ما كبرناش في ظروف اللي ما كبرناش اثرياء ولا لاباس علينا كبرنا من زيرو بقيت معاه وتنحمد الله ونشكره على حاجه وحده لانني رغم الصغرى ورغم داكشي باقي معاه ما غاديش نفوتها واخا ما عطاش فرا واخا نتصر واخا نمشي قاعد معصي راه تنبقى ديما انا هو داك الولد اللي ربي فيه هو انا باقي زعما باقي ما عرفتش كيفاش ما وقفتيني جبتي لي امي ما تبارك الله عليك الله يخليها عليك الله وقصت بزاف معايا عرفتي علاش لان قصت بزاف معايا وتكرفصت وبغيت نرد لها هذا الشيء وما عرفتش كيفاش نرد واش ما عرفتش اش ندير لان بغيت هذا الميساج ماشي الا قلتو ماشي بغيت نقول باش نبين انني راه تنبغي مي راه العالم تيبغي مو عافاكم.